المناظر، شوفوا لي المناظر، الواحد عم بتعب، عم بشقى، عم بتعب، عم بشقى، لازم بعد هيك لازم تم ما يوقف على الاكل لاذان الفجر، لازم ما يوقف تمي على الاكل، يستر عرضك. ايوه ريتشو بيجي بياخذ من هون حلو كثير. ضيفوني. انا هون خلص بتحلى، ريتشو لا بدي ياخذ 2 كيلو. صار وقت شوف الطن. يستر. ايه وين العطر؟ القطر. نسي احط لك اياه؟ قلت له حط لي قطر. حافظينك انه على طول بدك قطر. معش معش هالمرة سامحوا. ايش قصتكم اول يوم رمضان؟ الدنيا رمضان والناس ناس بتاخرني على الفطور، وناس بتنسى تحط لي قطر. بدكم انتم متفقين مع حتى مع المحلات علي، انت وحماتي. حبيبي هو اول يوم رمضان بيكون هيك كله هيك. انا اذا ما حطيت هيك القطر سبح ما عنا ولا شوي بالبيت. ولا شوي. قومي ساوي قطر، ساوي قطر بالبيت هلا.